رحنا خليهم يعرفون انه حزينيه. شوف كيف هذول بطاطين يا عم، والله وضعهم صعب. كل اربعة بتغطوا بنص. بدري يا رانيا. جيبي لك والعمارة. ان شاء الله خير. شو اسمه ان شاء الله ماشي، ربنا يحفظك. مع السلامة.